عنك، انت هلا كنت عم تلعب مع لينوسا؟ ايش؟ كنت هلا عم تلعب معها؟ لا لا، ما لعبتش معها لسه. اذا انت تفكر انك رح تفوزي جيبوا. السلام عليكم. السلام عليكم جميعا. مرحبا عادل. يا هلا مرحبا، شلونكم؟ حبيبي قلبي، كيفك؟ شو طيبين؟ اخبارك؟ شلون اموركم؟ لك الله يسعده عني ما يبعده، شو يا اخبارك هلا حبيبي؟ مرحبا. هلا هلا. يا اهلا وسهلا. طيب جولة واحدة جحفلة، جولتين، شو رايكم؟ اي بالضبط. يلا جاهزين؟ يلا. يلا. يلا ناصر. يلا اخوي يلا. الله بعد زمان، لك بعد زمان، بعد يلا. زمان يا هسه زلمة. يلا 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 يا غالي. يلا روح. يلا. طمنا يلا يلا شكرا. تخلص الجولة، يلا. يلا راح انت تطمني عنك بعد ما لا تخلص لا، انت النهارده طمني عنك. جايز كبير. راح نطمن على بعض هسه بعد الجولة، على يلا. الاقل يعني شوي نطلع. الحين توكلنا على الله شباب. لك شباب. شيء حلو يعني، عرفت؟ اول جولة. نعم. يلا يا كريم. خلينا نشوف التكبيس هلا معكم. في شيء. اقلها نكبس. تكبيس شيء مع بعض، ايد واحدة. من ينافسني على المقام في مجال المصير وانطمع بشتادري مطاح قدام رقبتها. اسمع اسمع واركض اركض، اسمع اسمع واركض اركض، رد سيفك في جفينه، رد سيفك في جفينه، اسمع اسمع واركض اركض، رد سيفك في جفينه، لا تناطح لك جبان نفحتك ما حركتها، نظام اللي نظيم عوقل معاد والخصيم، والوسوسه بلت الرجم خصم. طيرانك يا تيك توكي. عدا النظر حنى الوعد بالمختصر، اسمع نفسه للعذر فما قبل يسمع صدى، حسيته واقف واعتزت وقفة شجاع المستمر، وقفة فهد له القوة كما نخل مريم نخل، يا صدى صوت العزاوي، يا صدى صوت العزاوي، يا صدى صوت العزاوي، والمصام اخوان مودريتر موجودين؟ اسمع، اذا بنفوز عليهم نحن بنلعب جولة واحدة، تمام؟ اسمع يابا، ياخذ لك حياطي. ناخذ الجولة، ايه ناخذ الجولة ونعيط عليهم، نقول لهم نضل نعيط عليهم، نقول لهم اسمعني، ركز، قفازات لازم يكون عندك. دام حط ايده على ثم هاي مش مسكر على المنتدى. انا حرام علي موسى، بلعب معها 4 سنين صار لي. يعني والله ضحكت دقيقة. ليوسف ناصر. والله عارف. ناصر. قفازات عليك، قول يا رب. هاي قفازات يا قلبي، صار لي 4 ايام مش فاتح. انا حولت محتواي صار قريب. بعد غيرك ابو الرجال. جامد، احسن جامد. شنو غير ورد؟ رجع ننزل ورد. يلا طفل طفل طفل. ايد بايد، قول يا رب. اي والله اذبحتهم بالورود، اول مرة يخسرون ورد، اول مرة يخسرون ورد، بس ورد ما غير شيء. فقط ورود، فقط ورد ورد ورد، يعني ورد، يعني تدري شنو ورد؟ والحسن الذين حسن. ترى فرصتهم يفوزون، يعني مش بس ورود، والله فرصتهم ماكو مجال نعمل شيء، بس ورود ورود تفوز عليهم، متخيلين؟ دا بس ورد ورد تفرز تفرز، فقط ورود، لا اكثر ولا اقل، ما نرمي اكثر من الورد. لا شو السالفة صارت بي؟ يا والله عيب ورود.